السلام عليكم ورحمة الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد على قناتي. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون سفرة المدينة ديال الصويرة انا والعائلة ديالي ان شاء الله. كيف كتشوفوا شدينا الطريق، وقفنا في هذه القهيوة قريبة من المدينة ديالي، وقفنا فطرنا فيها. كيديروا المسمن المخمار الحرشة. المهم كل واحد فينا شنو خدا، فطرنا الفطور ديالنا، تجمعنا شويه، وعاد من بعد ركبنا في السيارات وكملنا الطريق. كملنا الطريق ديالنا المدينه ديال الصويره ان شاء الله. خليكم معايا حتى نهايه الفيديو باش غادي نوريكم كيف دازت اليومين غادي ندوزو يومين ان شاء الله في مدينه الصويره. كيف كتشوفوا الغزالات، وصلنا للمدينة ديال صويرة، خدينا فيها شقة اللي كانت مفرشة ومجهزة. الصراحة ديالها خدينا واحد الشقة اللي زويونة، وكان الثمن ديالها مناسب وقريبة من المدينة، يعني ماشي بعيدة بزاف. ارتاحينا فيها. من ارتاحينا من بعد خرجنا باش غادي نتغداو. مشينا البنات للمرسى. هذا الفيديو اللي كنصور لكم دابا راه حنايا موجودين في المرسى. بالنسبه للمرسى البنات كيتباع فيها الحوت. كيتباع فيها جميع انواع ديال الحوت، واحسن حاجه الا بغى الواحد يشري الحوت يمشي في الصباح، فكيتلقى يعني الانسان الحوت فاش يتخير الواحد ويلقى الاشكال اللي يبغي ديال الحوت. حنا كنا وصلنا شويه معطلين، ولكن مع ذلك لقينا انواع ديال الحوت اللي زويونين. والحوت كيكون يعني طري كيف كيخرجوه من البحر كيبيعوه ديك الساعات. السمك ديالك وكدير واحد انواع ديال السمك مطاعم اللي بغينا نتغداو بهم. كيقليو لك كيشويو لك الحوت، ما كيقليوش الحوت غير كيشويو الحوت، يعني عندهم شويه ديال الحوت. واحسن حاجه البنات انكم تاخذوا السرديل، كيجي غزال كيجي لذيذ مشوي، يعني المذاق ديالو رائع. اهم حاجه البنات ما تاخذوش، انا شخصيا ما تيعجبنيش السرديل اللي كيكون كبير بزاف. خدينا السرديل، خدينا انواع من السمك، خدينا الكروفيت. حتى الكروفيت كيشويوه في الشوايه، اول مره كنجربو مشوي، فالصراحه ديال الله كان المذاق ديالو اللي رائع وزوين. كيف ما قلت لكم السمك جديد طري، فليكم الاختيار. بغيتو تاخذوا السمك نتوما تشريوه ديوه للمطعم يشويه لكم يشويه، بغيتو كاين المطعم اللي هو كيجهز لكم كل شيء. شفتوا انا صورته وهو كيصاوب لينا في الحوت، يعني حداه تما كيصاوب الحوت. وهاد الطبله هذه كيسبع فيها جميع انواع فواكه البحر كيف كتشوفوا. هادو كيتكالوا يعني هكاك خضرين، كيحصل لك عليهم غير الحامض وكتاكلهم. الصراحه ديالهم ما عجبونيش، ما قدرتش ناكلهم. كاين الناس اللي كيعجبوهم صافي. وهذا هو الغدا ديالنا. ما بغيتوش البنات تشريو الحوت وتديوه المطعم هو اللي يصاوبوا لكم، فكتجلسوا في المطعم هو كيكون عنده الحوت عنده كل شيء. حنايا خدينا الحوت ديالنا، شرينا يعني من المطعم، طلبنا منه مناضه، طلبنا شليضه يعني ديال المطيشه والبصله هي اللي كاينه، كيعطيك الخبز. المهم هذه هي الانواع ديال الحوت اللي خدينا. وكانت انواع اخرى من السمك اللي ما صورتهاش. كيبقاو واحد القاعده فيهم، كيجيب لك بجوج ديال الشوايات بثلاثه ديال الشوايات، ماشي كيجيب لك السمك ديالك كامل مره واحده وباش كتعرفي راسك شنو حطيتي، فكيبقى يجيب لك غير بجوج شوايات بثلاثه. المهم كان الغدا زوين، تغدينا شبعنا اللهم لك الحمد. من بعد سالينا الغدا ديالنا، هبطنا البنات نتساراو في المدينه القديمه. هاد البلاصه كيسميوها السقاله في المدينه القديمه. كاين السقاله واحد الحي، ولكن هذه في المدينه القديمه السقاله. كيتباعوا فيها زرابي ديال الصوف، كيتباع فيها طويجنات بحال اللي كيكونوا في مدينه اسفي، داكشي تراثي. كيتباع فيها ديكورات، كيتباع فيها واحد البليصه فيها قنيضرات بليغات.
كيتباع فيها بحال هاد العلب ديال تحطي فيهم البخور، تحطي فيهم ديال المناديل، تقدري تحطي فيهم اكسسوارات، كيتباعوا فيها يعني ديكورات تقدري غير تحطيهم طبالي، صواني. ف يعني كاين اشكال وانواع من هاد العلب ديال الخشب. وهذا محل حتى هو كيبيع غير طويجنات، طبيسلات، غريرفات، داكشي اللي مزخرف ديال الطين اللي كيكون في مدينة اسفيح حتى هما جايبينه هنايا وكيبيعوه. وكيف كتشوف هذا المحل ما شاء الله عنده اشياء اللي غزاله وزوينه. كاين محلات اللي كيرسموا لوحات اللي كيعجبوا ياخذ لوحات مرسومه، كيكون واحد الشخص جالس تما وكيرسم لك اللوحه الشكل اللي انت بغيتي كيرسمها لك. كيف كتشوفوا ما شاء الله كانت الدنيا غزاله، وكان واحد الجو اللي رائع في مدينه ديال الصويره. كان الجو غزال ودافي، يعني ماشي داك الجو اللي كان معروفه مدينه الصويره بالريح. فالحمد لله احنا اللي مشينا ما كانش الريح، كان الاجواء فيها رائعه، وكانت الاجواء اللي فيها غزاله غزاله الصراحه ديال الله. يعني دوزنا فيها واحد اليومين اللي كانت زوينه وما سخيناش. كيف كتشوفوا البنات طلعنا دابا للفوق تمشيو الجهه ديال المدافع. هذا واحد السور، والتحت كاينين المحلات كيف ما قلت لكم كيبيعوا قنيدرات، كيبيعوا حويجات. وهذا هو البحر ديال مدينه الصويره. هذا البحر كاين واحد الاطلاله كطل على كاين مدافع الفوق كيطلعوا على البحر. سمحوا لي البنات ما صورتش دوك المدافع، لقيت الفيديو تحذف، صورته ولكن لقيته تحذف. المهم سالينا لا غدلي عاود خرجنا حدا البلايا. ركبنا على كاينين جميلات كبار، كاينين صغار، كاين الخيل، كاين اللي بغى يركب على دوك السكوترات. فكل واحد وله الاختيار. حنا ركبنا على الجمال. تمشى وبينا شويه في جنب ديال البحر، درنا فيديو، درنا تصويرات، تمشينا شويه حدا البحر. يعني كان واحد الصباح كان غزال، وكانت الاجواء اللي رائعه. بالنسبه للبنات حنا ما عمناش في مدينه ديال الصويره، فغي تسارينا فيها وشفنا البحر ديالها هكا في الصباح، درنا فيه شويه صافي. من بعد صافي مشينا بحالنا. فالصراحه ديال الله كانت يعني واحد المساريه اللي غزاله كما قلت لكم. كانت بالنسبه للصبيره البنات الا ما كانش فيها الريح يقدر يجلس فيها الانسان حتى اسبوع او لا 5 ايام. الا كان فيها الريح راه يومين كافيه، يعني تقدري تساريها وتشوفيها وتدوري فيها وتشوفيها كامله، لانها مدينه صغيره ماشي مدينه كبيره. شوف سبحان الله العظيم، شوفوا المعازف طالعين في الشجره. سبحان الله، كيجيبوا لكم المعيزات وكتصوروا معاهم، اولا تمشيو تبقوا حدا ديك الشجره تصوروا حداها. سبحان الله العظيم، شو طالعين وزاقين عجبهم الحال. كيف كتشوفوا البنات الدراري هما جالسين كيعوموا هنايا. شوفوا ما شاء الله هذه البلاصه قريبه في المرسى، الدراري هما كيعوموا. كان بيمون كنتمنى من الله انه يعجبكم هذا الفيديو، وخليكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله. غادي نصور لكم مدينه اسفي وجديده ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله.